مرحبا بكم في الفيديو رقم 100 من دروس شيمو اورغانيك على قناة دروس. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله سوف نقوم بشرح فورس دي ساسيد اورغانيك اي قوة الاحماض العضوية. اذا غادي نطبقوا ليفي اندكتيف غنشوفوا النتائج ديال ليفي اندكتيف على قوة الاحماض وكذلك قوة القواعد الكيميائية. اذا في البداية سنقوم برسم هذه الجزيئة كما كتلاحظوا ار سي دوبليزون او ليزون او ليزون اش. اذا كما كتذكروا ان هاد لا فونكسيون كتسمى لا فونكسيون اسيد كربوكسيليك. اذا هذا حمض عضوي. اذا التعريف ديال الحمض هو كل جزيئه قادره على تحرير بروتون اش بلس. بروتون اش بلس كنعيو به ذره الهيدروجين. اذا سوف نشرح بكيفيه جد معمقه ماذا نقصد ببروتون اش بلس وذره الهيدروجين، شنو الفرق بيناتهم، شنو كيتنقص من ذره الهيدروجين تولي كتسمى بروتون الى اخره. وغادي نشوفوا جميع الحالات جميع الاشكال اللي كتاخذها ذره الهيدروجين. اذا كما كتلاحظوا عندي ار سي دبليو او اش كما كتلاحظوا هاد لا فونكسيون كتسمى اسيد كربوكسيليك. وقلنا التعريف ديال الحمض هو كل جزيئه قادره على تحرير بروتون اش بلس. اذا غادي نوضع هذا الحمض غادي نوضع عليه قاعده كما كتلاحظوا بلس اش دوزو. اش دوزو هو جزيئه الماء اللي هي في هذه الحاله كتلعب الدور ديال قاعده هي كل جزيئه قادره على اقتلاع بروتون اش بلس من ذره من جزيئه اخرى. اذا كما كتلاحظوا غندير ليزون كذلك السهم سهم في هذا الاتجاه وسهم في هذا الاتجاه كيعني التوازن اي ليكيليبر. اذا ذره الاكسجين ديال ذره الماء عندها دو دوبلي ليبر كما كتلاحظوا زوج ازواج حره. هاد دوبلي ليبر كتاتاكي اش كما تلاحظوا هذه قاعده. قلنا القاعده هي كل جزيئه قادره على اقتلاع بروتون اش بلس. هذا التعريف عطاه عالم كيميائي كتسمى جوهانس برونشتد. اذا هذا التعريف قاعده وحمض حسب برونشتد. كنقولوا هاد اش دوزو هي قاعده حسب برونشتد لان كل جزيئه قادره على اقتلاع بروتون اش بلس كتسمى قاعده حسب برونشتد. اذا عندي ذره الاكسجين عندها دو دوبلي ليبر. ان دوبلي ليبر كي اتاكي اش كما كتلاحظوا هاد اش كيقتلع اش. اذا شنو كنكتب هنايا في الطرف الاخر يعني ديال النواتج لي برودوي كنكتب ار ليزون سي دوبليزون او ليزون او. كما كتلاحظوا هنايا كما كتلاحظوا اي رابطه تساهميه هي عباره عن الكترونين. اذا كما كتلاحظوا الكترونين اي رابطه كل رابطه تساهميه بين ذرتين هي عباره عن الكترونين. يعني الكترون كما كتلاحظوا هذه الرابطه اللي ما بين ذره الاكسجين وذره الهيدروجين هي عباره عن الكترونين. الكترون صح تمتلكه ذره الاكسجين والالكترون الثاني تمتلكه ذره الهيدروجين. اذا هنايا مني كي اتاكي هاد الدوبلي ليبر هاد ذره الهيدروجين يعني كيقتلعها يعني هاد ذره الهيدروجين كتولي مرتبطه بجزيئه الماء. اذا كتخرج هاد اش من هاد الجزيئه. اذا شنو كتبقى دائما كما قلنا بان الرابطه هي عباره عن الكترونين. هاد الاكسجين كذلك دائما هو ديفالون يعني كيعمل جوج ديال الروابط التساهميه ودائما عنده دو دوبلي ليبر كما كتلاحظوا دو دوبلي ليبر. اذا نوضع هنايا دو دوبلي ليبر ديال الاكسجين وهاد الدوبلي هاد زوج الالكترونات المكونه لهاد الرابطه التساهميه كياخذهم الاكسجين. يعني ملي ملي كتكسر هذه الرابطه ما بين او و اش هاد الدوبلو ليبر كتكون في الاتجاه في الملكيه ديال ذره الاكسجين. لانه حنا شرحنا طريقه انكسار الرابطه. قلنا كاينه جوج ديال الانواع. كاينه لا روبتور طريقه انكسار الرابطه التساهميه كاينه جوج ديال الانواع. كاينه لا روبتور هيتيروليتيك ولا روبتور هوموليتيك. لا روبتور هيتيروليتيك كتكون بالنسبه للروابط التساهميه المستقطبه ليزون بولاريزي ولا روبتور هوموليتيك تكون بالنسبه للروابط الغير مستقطبه. اذا كما كتلاحظوا هنا عندي رابطه مستقطبه لانه عندي زوج ديال الذرات مختلفتي الكهروسلبيه. يعني ملي كيكون عندي رابطه تساهميه تجمع ما بين جوج ديال الذرات وهذوك جوج ديال الذرات عندهم قيمتين مختلفتين من الكهروسلبيه الالكترونيغاتيفيتي هنا كتكون عندي لا روبتور هيتيروليتيك. لا روبتور هيتيروليتيك كتكسر الرابطه بحيث احدى الذرتين المكونتين للرابطه كتاخذ لوحدها الزوج الكتروني الرابط. اذا هذا كيتسمى الزوج الكتروني الرابط لو دوبلي ليون. اذا كما كتلاحظوا هنا هاد الدوبلي كتمتلكو ذره الاكسجين. انا نكتبو هنايا كما كتلاحظوا هنا بالصفر نرسمو هنايا بالصفر كما كتلاحظوا. اذا هنايا ذره الاكسجين ولات كتمتلك 3 دوبلي ليبر. هنا غتولي شارجي نيجاتيف موان بلس هاد اش دوزو ما بقاش اش دوزو ولكن غتولي اش 3 او بلس لان اش 2 يعني في اش 2
يعني كانت في جزيئة الهيدروجين وتزادت عليها هاد اش، يعني اش 2 تولي اش 3 او بلس جايه كذلك من هاد اش. اذا كيف ما كنقولوا اش 3 او بلس. اذا باش تفهموا مزيان الستركتور ديال هاد ذره هاد اش 2 او اش 3 او بلس، اذا هنايا خصني نزيد اش بلس هنايا. اذا كيف ما كتلاحظوا غنرسم هنايا او ليزون اش ليزون اش دو دوبلي ليبر. هذه هي الستركتور ديال جزيئة الماء اش 2 او. اذا ستركتور او البنيه ديال اش 3 او بلس كذلك غنرسم او ليزون اش رسم هاد الدوبلي ليبر ديالها كذلك. ستركتور ديال اش 3 او بلس هو ان هاد الدوبلي ليبر كيف ما كتلاحظوا هاد الدوبلي ليبر كتولي مرتبطه باش وكذلك فيما كتفقد ذره الكترونات كتولي شارجي بوزيتيف. اذا كيف ما كتلاحظوا هاد الدوبلي ليبر ديال الاكسجين ولات كتبارطاجي ذره الاكسجين مع اش، اذا الاكسجين غتولي شارجي بلس. هاد بلس راه ديال او فوق او. اذا هذه هي الستركتور ديال باش نفهمكم هاد الستركتور ديال اش 2 او اش 3 او بلس. الان غادي نعطيو مقادير كيميائيه كا و بي كا. اذا عندي كا كيف ما كتلاحظوا ايغال كا هو مقدار كيميائي كيتسمى ثابته الحمضيه. كا هي كونستانت و هي اسيديتي ثابته الحمضيه. ثابته كونستانت اسيديتي هي حمضيه ثابته الحمضيه. اذا كيف ما كتلاحظوا كا ايغال دائما كا هي ثابته التوازن. دائما الكونسونطراسيون ديال لي برودوي على لي كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. اذا كندير الكونسونطراسيون ديال ار سي او او موان فوا الكونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس. اذا كما كنلاحظوا هاد ما بين معقوفتين كتعني الكونسونطراسيون. وهاد بلا ما كندير هذيك العلامه ديال في، ولكن دائما هنا راه يعني خصك تعتبرها انها علامه ضرب. اذا كما كتلاحظوا الكونسونطراسيون ديال ار سي او موان في الكونسونطراسيون ديال اش 3 بلس على الكونسونطراسيون ديال لي رياكتيف هما ار سي او اش بلس اش 2. اذا كندير غير الكونسونطراسيون ديال ار سي او اش. علاش ما كديرش الكونسونطراسيون اش 2 لانه كتعتبر الكونسونطراسيون ديال المذيب السولفون كتعتبر انه كيساوي 1. اذا هنا الكونسونطراسيون ديال ار سي او موان او اش فوا 1 كيبقى نفس التركيز. اذا دائما السولفون كنعتبروه ان الكونسونطراسيون ديالو كيساوي 1 لانه يعني مستعمل بوفره. اذا هاد كا التعريف ديال كا هو الكونسونطراسيون ديال لي برودوي على الكونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. ولي رياكتيف دائما اش 2 كتعتبروا انه كيساوي 1 بلا ما كتعملوش. اذا هذه هي هذا المقدار هذا المقدار الكيميائي عرفنا شنو هي ثابته الحمضيه. هي ثابته التوازن بحيث لي كونسونطراسيون ديال لي برودوي على لي كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. اذا دابا غادي نعرفوا مقدار كيميائي اخر مرتبط بهذا المقدار الاول ثابته الحمضيه اللي هو بي كا. بي كا ايغال التعريف ديال بي كا هو موان لوغ دو كا. موان لوغ هو يعني دالة اللوغاريتم العشري، دالة اللوغاريتم هي اس 10. لوغ دو يعني مجرد زر متواجد في الآلة الحاسبة كالكولاتريس. اذا كما كتلاحظوا بي كا ايغال موان لوغ دو كا، يعني كتحسب كا ثابته الحمضيه وكتعمل هاد القيمه ديال كا موان لوغ اللي كاينه موان يعني اشاره ناقص واللوغ كاينه في الآلة الحاسبة، لأنه اللوغ بوحديتها وموا بوحديتها، لأنه كاينه الزر ديال ناقص والزر ديال اللوغ. لأنه كاين بعض الطلبة كيعتبروا بأنه غادي كاين الزر كيديروا غير اللوغ دوكا أو كيخرج لهم قيمة وكيعتبروا تحسب غلطة. دائما ما تنساش الناقص، يعني ضغط على الناقص هو الاول. هاد اعمل الزر لوغ باش تحسب لها القيمه الصحيحه. اذا هنايا انطلاقا من هذه العلاقه بي كا نقدروا نحسبوا كذلك كا. اذا كا انطلاقا من هذه العلاقه ايغال 10 على بويسونس موان بي كا، يعني بي كا ايغال موان لوغ دو كا و كا ايغال 10 على بويسونس موان بي كا. نعطيو مثال كما كتلاحظوا كا. نعطيكم واحد المثال ايغال 1.8 فوا 10 على بويسونس موان 5. اذا كا يعني هذا مجرد مثال. هذا المثال ما مرتبطش بهذا المثال يعني الشرح العام اللي الفوق. عندي عطيتكم غير هذا المثال. كا كتساوي 1.8 في 10 أس ناقص 5 مثلا. تعطى لك هذا يعني هذا المثال في ليكزام. اذا وتطلب منك انك تحسب بي كا. بي كا اذا كتطبق فقط التعريف بي كا ايغال موان لوغ
دو كا. بي كا هي موان لوغ دو 1.8 في 10 على بويسونس موان 5، يعني كتطبق فقط تعريف بي كا كدير موان لوغ وكدير القيمه ديال كا. كما كتلاحظوا كا هي 1.8 في 10 أس ناقص 5. غتحصل هنايا بي كا كتساوي 4.75. كتحصل على بي كا كتساوي 4.75. اذا دائما تحفظ جوج ديال العلاقات، بي كا كتساوي موان لوغ دو كا و كا كتساوي 10 أس ناقص بي كا. اذا هنايا عطيتكم الحاله ديال انه يعني تعطات لك كا ومطلوب منك تحسب بي كا. دابا الا كان العكس، لكن تعطات لك بي كا قال كنبقاو نعطيكم واحد المثال اخر انه بي كا تعطات لك ومطلوب منك ان تحسب كا. اذا بي كا نعطيوها قيمه معينه، مثلا نفس القيمه 4.75 بي كا تساوي 4.75 ومطلوب منك تحسب كا. شنو غدير؟ غادي تطبق فقط نفس العلاقه كا ايكال 10 على بويسونس موان بي كا، كدير ايكال 10 على بويسونس موان بي كا. في هذه الحاله هي كتعوضها بالقيمه ديالها 4.75. اذا كا تساوي 10 أس ناقص 4.75 وكتحسب بالكالكولاتريس غتلقى كا ايكالا 1.8 في 10 على بويسونس موان 5. اذا الى هنا ينتهي الفيديو. هذا مجرد يعني تعريف وتذكيرات لما يعني سبق ويعني تعلمناه، فقط مجرد تعريف. الفيديو المقبل ان شاء الله سوف نبدا في شرح لي فورس ديال لي زاسيد اورغانيك، يعني نحدو اسيد فور ولا اسيد فيبل، وكذلك من بعد غادي ندوزو نحدو لي باز فورت ولي باز فيبل، وكذلك من بعد ندوزو لي فيميزومير الى اخره. الى هنا ينتهي الفيديو. الى